Salut, salut tout le monde. أهلا وسهلا، مرحبا بكم. به بدينا في ال classe نحنا، وهذا باش نعملو ال résumé اللي عملناه. Donc باش نبدو من الأول بكل، خاصة جماعة غايبين. ال cours هذا destiné ليكم انتوما DSI، aussi جماعة l'embarqué زاد، خاطر باش تستحقوه l'embarqué. Donc باش نبدو بال Flutter. شنو هو ال Flutter؟ وين نستعملوه؟ كيفاش نستعملوه؟ Flutter يعرفوه: Flutter is declarative multi-platform written in Dart, heavily supported by Google. به، شنو هو ال Flutter؟ هو outil نستعملوها باش نخدمو des applications cross-platform، على ال Android، على ال Windows، على iOS، على ال Win، على Linux، على ال web. Same code base نخرجوا منه pas mal d'applications. بالطبيعة باش نعملوا modification لكل حاجة باش تخرج لينا مثلا exacte. مثلا باش نخدموا على ال Android زاد نستعمل librairie Cupertino باش تخرج لنا على ال iOS بالضبط كيما les boutons في ال iOS، كل شيء في ال iOS. Dart اول ما هبط 2013، basé على Dart. Dart هو langage de programmation تاع جوجل، مخدوم به les serveurs الكبار تاع جوجل. السيرفرات الكبار تاع جوجل كل مخدومين به. Dart هو single thread event loop, strongly typed و object oriented، معناها لازمكم عندكم فكرة على l'orienté objet. باهي، لا إله إلا الله محمد رسول الله. فكرة صغيرة على Flutter هنا باش ناخذ. باهي، هذه ال site officiel تاع Flutter. باش توقع l'installation هنا، 80%، 90% منكم عندكم Windows، donc تختاروا Windows، تتبعوا هنا كل شيء، ولا تحلوا فيديو في اليوتيوب و normalement الناس الكل ça va. هذا pub.dev، هذا فيه ايش تستحق من les librairies، les packages اللي نستحقوهم الكل. Community كبيرة كيما في ال React كيما في Flutter. بالله نرجع هنا بيكم هنا لحظات. Showcases, ecosystem, showcases. هنا باش نشوفوا les applications اللي مخدومين بال Flutter. مثلا، لا اله الا الله محمد، Google Earth مخدوم بال Flutter، تويوتا، ByteDance، eBay، علي بابا، هذوما كل مخدومين. Google Ads، Google Pay مخدومين به. LG تستخدم في ال Flutter، شاومي تستخدم في ال Flutter، Whirlpool تستخدم في ال Flutter. مش معناها Flutter نخدم به كان application mobile و Android ولا iOS، نجم نخدم به زاد l'embarqué، فريجيديريات، كراهب. BMW تخدم بال Flutter، عندها tableau de bord تاعها مخدوم بال Flutter. Anyway، هذه فكرة صغيرة على ال Flutter. Librairie نتاع ال rendering Skia معروفة برشا، وزاد قاعدين يطوروا فيها، بدلوها Impeller. هذوك كلمات توا جو شوي بشوي. تعرفوش كيفاش؟ Vas-y, on commence direct. هاي نعملو hello world نتاعنا. يجي هنا terminal باش نصنعو projet. Bon، باش تثبت ان Flutter امورك واضحة كل شيء، Flutter doctor. بالطبيعة راكم صبيتو ال Android وعملت émulateur هنا. هذاك Visual Studio ماهوش VS Code. هنا normalement واضح يخدم warning، ما تقلقش، خاطر مانيش باش نستعملو باش نديفلوبي des applications iOS pour Windows. باش نركزو الاكثرية على الموبيل، الاكثرية على الموبيل للامان. Donc نصنعو، pour commencer باش نصنعو Flutter، باش نبدا نصنع application الاولى هي hello world. Hello، remarque الاولى hello world. Hop، erreur. شفتوا ال nom de l'application؟ قال خويا لا، لازم كله minuscule، تكون فيه كان tiret bas والارقام 0 ل9 هكا. هاو واضح. هذه ال remarque الاولى. Donc هنا ال remarque الاولى في les noms variables aussi. كذلك تخدم projet، ما تحطش variable x وتتعدى. شنو هو ال x؟ ونحكي لكم على حاجات صارت لي. Apple وجوجل راهم يحلوا الكود، يثبتوا فيه carrément. و app تلاقي variable x ولا variable y يرجع لك الكود، يقول لك شنو هذا خويا. Donc استخدم camel case، les noms، les normes تاع ال variables. Anyway، نعاودو نصنعو نحنا l'application تاعنا hello world. Donc هنا باش يخدم لنا création تاعنا. OK، نجي توا ال VS Code تاعي، new window، نمشي open folder، خدمناها desktop، hello hello. Donc اول حاجه نلاحظوها، برشا fichier ات هنا، ما تفاجعوش، عادي. ال Android بعد هنا باش تلقى l'application Android كان باش تعمل configuration، عندك l'iOS كيف كيف، l'application iOS، هنا Linux، ال Mac. نحنا ce qui nous intéresse هي fichier lib اللي هي فيها ال main.dart اللي هي l'entrée نتاع l'application. L'application تاعنا راكم تشوف من اللي يدخل direct يمشي لو على function void main، يلقى ال function void main direct يتعدى لل run app. الى هو جاي من اسمها ويني run app، خدم لي l'application. انا جاي ومش نستحقوا ال pubspec.yaml اللي هو هذايا، باش نصب فيه les dependencies، les packages، اذا كان عندنا des assets، des images، des حاجات اخرين باش نجيبوهم. تو نشوف كيفاش نستعملو. Donc انا ناخذ هذه بركة، الكود هذا، ال code déjà موجود، تحبوا déjà تخدموه. احنا باش نحل نبدل l'émulateur. طبيعة تحب تخدم على l'émulateur، تحب تخدم على ال device، كما تحب انت. هاني launch l'émulateur. Without debugging. طبيعة أو أول ما تعملوا ال projet وال création راهو يبدا في المرة الأولى تاخذ شوية وقت، أكثر من 10 دقايق، من بعد تولي direct vite. Voilà، ها وين l'APK نتاعنا. L'APK هي l'extension تاع l'Android. Voilà، هذه اول application كي تعملها direct باتريك دي تخرج l'application هذه. هنا وين عندنا bouton تنجم تزيد وتنقص compteur. Bon، هذا كل ما يهمناش، احنا باش نعملو بالاول تاعنا. Donc نجو لهذا كل اسفو، احنا تو في main.dart، عاويني minuscule كيف كيف تسموا نتوما بعد les classes باش تعملوهم كلهم minuscule. نمبورتو ال package تاعنا، import Flutter Material. شقولنا؟ قلنا راه في ال Flutter direct ديما اولا يمشي اول على ال void main، une fois لقى ال void main باش يمشي لل run app. انا يخرج هنا باش نعطيه const، une fois لقى ال run app باش يمشي direct material app. به نقطة هنا مهمة، كلمة widget، حبكم تخزروا لل Flutter على أساس إنه Lego، les jeux نتاع ليجو. أي حاجة من ليجو راهي widget، texte راهو widget، couleur راهو widget، container cadre باش نحطو فيها حاجات widget، tableau راهو widget. حبكم تخزروا له على أساس الشيء هذاك، كل شيء widget. ال app itself راهي widget، on est d'accord؟ كلمة widget باش تسمعوها برشا بعد، باش نبدو نسمع stateless widget، stateful widget، باش كل مرة تسمعوا كلمات أنا لازمكم تحفظوهم وتركزوا معاهم. واضح؟ باش نحكوا بعد على Flutter tree، قداش عندنا من tree، شوي بشوي. Mais توا ال partie الاولى باش نركزوا على ال UI، على les widgets، نتعلموا quelques widgets نستعملوهم، وبعد نبدو نافونسو بشوي، نبدو حوايج dynamiques، نبدو كيفاش نسجلوا local، كيفاش نقرو حوايج من برا، consommation d'API. Mais ال partie الاولى باش نركزوا على les widgets وال user interface وال UI. خاطر عندنا librairie برشا برشا widgets يسهلوا لينا حياتنا، وهاتو نشوفوهم مع بعض. Donc كيما قلنا، نرجع للكود تاعنا، void main run app const material app direct. غادي في ال material app تاخذ كلمة home اللي هي مش باش تحلني انت في ال home بتاعي. هنا باش نقول text اللي هو widget اللي هي hello. به point virgule، contrôle S. هنا déjà كي يظهركم صابين les extensions، كي تعمل virgule بعد كل parenthèse تعطي contrôle S يجي يصلح لك الكود. نعاود نراني l'application. هو راهو فيه hot reload، راهو normalement contrôle S بركا يخرج. Voilà، هاني hello world تاعي خرجت لي. به، هنا ماذا بينا نستعمل widget اخرى اللي هي اسمها scaffold. Donc يجي نحمل هذا في ال home ونقول له برا عيط لي scaffold. Scaffold هي widget معناها فيها برشا حاجات مسؤولين على ال UI. تاخذ body ونعطيها ال text بتاعي، نقولو reload. شفتوها وين جتني ال hello world؟ جتني غادي مع البار الفوقاني. البار هذاك اش نسموه؟ نسموه safe area. هاني غادي ال hello world. اذا كان نحب ما نمسش دار، سما في الايفون تلقى الكاميرا هنا، وسما برشا في الاندرويد تلقى الكاميرا هنا. اول مثلا parmi الحاجات تسهل حياتي في ال Flutter هي safe area. Donc نجي هنا، نجم نجي هنا في ال home ونحي هذا الكل scaffold، نمشي نقول safe area ونعطيه هكا. Donc هنا ال wrapped هذيك الكل حطيته في وسط widget اخرى. شفتوها ال hello world وين هبطت؟ ولت قعدت عندي بلاصة ال safe area غادي به، معناها ما نمسش الوقت وما نمسش الكاميرا وديما l'application تقعد به. والا façon اخرى plus simple على الاخر، نجيو هنا clic droit، تلقى refactor، نجي هنا نقول له wrap with widget، وهنا نقول ال widget نتاعي راهي safe area، contrôle S، l'application تبقى تخدم به. نفس ال pratique، مثلا عندي widget اخرى تسهل لي حياتي باش نحط texte في ال centre من غير ما نقعد. نجي نقول wrap with center. هاني كلمة child، ركزوا لي على كلمة child خاطر بعد باش نستحقوها. كيما هنا، كيما هنا، هاني ولا texte نتاعي في ال centre. Donc هذه l'application الاولى نتاعنا، hello world، texte تاعنا في ال centre. اول application تخدموها، برافو، يعطيكم الصحة. تعلمنا فيها اربع حاجات ولا خمسة، اللي هي ال material app، safe area، scaffold، center وال text. هذوم كلهم widget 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 widget. OK، كملوا الفيديو الجاي ان شاء الله.